اذا صار لي 17 سنة متزوجه، اي، وهاي 17 يعني انا ما اقدر اكل اذا زوجي ما موجود وياي. متزوجة كم سنة؟ 17 سنه. ما شاء الله، ما تاكلين الا مع زوجك. الا معي، يعني ما اقدر، الله شاهد، وها شهر طاعه، ما اقدر ابلع اللقمه، ما اقدر، يعني كل الاحوال ما اقدر. هنيئا له، هنيئا له على هالزوجة هذه. ايه. هو ما يقبل، يحكي علي، يقول لي حرام عليك، فانت تأذين نفسك، هالحكي. ايه، هو هم يعني يحبك الرجال، هو هم يريدك. اي، يقول لي تأذين نفسك. فسؤالك شو سؤالك الان؟ شيء ثاني هم، يعني اقبل ايده واقبل، هم ما يرضى، يرفض هذا ما الشيء. شاء يقول لي الله. حرام، يعني فهالشيء هذا حرام علي. ما شاء الله، ما شاء الله، الله. انا ما قاعد مسوي شيء غلط، بس هو يعني دائما يحسسني انه يقول لي حرام. يقول له انا انت تعبان يعني، وهاي يدك يحبها الله ورسوله، اليد المتعبه، ليش ما تخليني اقبلها؟ يقول لي لا حرام، ما اقدر انا. الله ان شاء الله تعالى يديم محبتهم ويبعد العيون عنهم. لا تحكين هذا الكلام اللي حكيته.